ده الدبدوب اللي ماما اديتهوني قبل ما تموت. ايه ده؟ ده في حاجه جوه. فلاشه. ها خلصتي؟ ايه ده؟ انت لقيتي الدبدوب ده فين؟ ارميه حالا. ارميه ليه؟ مش فاهمه. ده هديه ماما ليا قبل ما تموت. هاتيه يا اسراء. لا مش هديهولك، ده بتاعي انا ومش بتاعك انت. هاتيه يا اسراء بقولك، والا مش هتشوفي الشارع تاني. ماشي، خده. اشبع بالدبدوب. انا خلاص خدت اللي انا عايزاه. خلينا نشوف ايه الحاجه اللي عمو اكرم خايف اشوفها قوي كده. صرصورة. ماما، لو انتي بتتفرجي على الفيديو ده دلوقتي فده معناه ان انا وباباكي ميتين. كل اللي عايزاكي تعرفيه ان عمو اكرم مش زي ما انتي فاكره. عمو اسراء اكرم